العروة الوثقى. قال الله تعالى: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. المراد بذلك المشركون الموافقون للدهرية، والمعنى: وما الحياة والوجود إلا هذا، فليس هناك آخرة. والرد عليهم بما يلي: أولا، أن الكتاب والسنة تدل على ثبوت الآخرة ووجوب الإيمان باليوم الآخر، وأن للعباد حياة أخرى سوى هذه الحياة الدنيا، والكتب السماوية الأخرى تقرر ذلك وتؤكده. ثانيا، أن الله فرض على الناس الإسلام والدعوة إليه. قال تعالى: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد، أي الذي أنزل عليك القرآن وفرض العمل به والدعوة إليه لا بد أن يردك إلى معاد تجازى فيه، ويجازى فيه كل من بلغته الدعوة.